النهارده هنعمل المربى في البيت بطريقه سهله جدا وبسر المصنع، وهتطلع احلى كمان من المصنع. يلا نبتدي. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا النهارده هنعمل مربى الفراوله. مربى يعني نوع الفاكهه اللي هنعمله، سكر وليمون، ما فيش اي اضافات تانية خالص. هنجيب نعمل النهارده مربى الفراوله. هنجيب الفراوله بتاعتنا نغسلها كويس جدا وننضفها وتبقى ما فيهاش اي حاجه خالص. هنبتدي بقى نجيبها ونقطعها قطع صغيره، زي ايه على حسب اللي انت تحبيه يعني، بس هي تفضل قطع صغيره عشان إيه تدوب معانا بسرعه. وهنقطع الكميه بتاعتنا كلها وهننزل بمج سكر ونسيبها مع بعض، نقلبها ونسيبها مع بعضها كده شويه لحد ما ينزل الايه الشربات بتاعها والميه بتاعتها هتنزل بقى تمام. هنحطها على النار وهننزل بقيت كميه السكر، يعني مثلا 4 كيلو فراوله حطيت عليهم حوالي يعني كيلو سكر. يعني مثلا هو 4 كيلو يعني 4 مج سكر، بس انا حطيت كيلو سكر يعني 5. تمام. وهي على النار كده هتعمل الريم دوت، هشيل الريم بتاعها وكل شويه اقلب بقى بتاعها. ده بقى سر المصنع واللي هيطلعها احلى وقطع من المصانع واللي بتطلعها. هنجيب كيس جيلي الفراوله وهنقلبه معاها، وخلاص خلصت معانا المربى واستوت تمام. هنديها عصره ليمون تاخد غلوه ونطفي عليها خلاص. بس يبقى دوت احلى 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 من المعلبات اللي بره، طعمها خطير جدا ويعتبر برضو ماده حافظه وتحطيها معاك. هي كده استوت معانا ووصلت لقوام المربى المظبوط جدا. هنجيب المربى برطمانات من عندنا وهنغسلها كويس جدا وننشفها، نعبيها ونحفظها عندنا في التلاجة، وهتفضل معاكي في التلاجة لحد ما الفراولة هي اللي تخلص. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.